النجف. باوع هاي قرب شارع المطار، باعوا هاي رافضين رئيس الوزراء الجديد الفاشل تبع الميليشيات القذرة الوقع. باع والحسين الشهيد اولاد النجف اولاد علي بن ابي طالب، والحسين ماكو رجعه، وما نريد واحد تابع للاحزاب. باعوا وهاي الابطال، باعوا المنصورين بحيل الله وقوته، وباعوا شباب النجف شباب الثور، باعوا ابطال النجف باعوا.